ما تقدرش تدخل لي في بالي باللي نتايا tu es quelqu'un qui défend la liberté d'expression. Vous êtes seulement des opportunistes. تحبوا تبينوا روحكم برك. لو كان جيتوا رجال كيما راكم ونساء كيما راكم تما، روحوا حكموا local وديروا une grève de la faim حتى الممات، يا تلقوه يا تموتوا. تما نستعرف بكم، نقول لكم صح انتم مناضلين، انتم vous êtes des vrais révolutionnaires كيما داروا les Irlandais à l'époque contre l'Angleterre. نموتوا، يا تلقوه يا نموتوا، grève de la faim كاع les journalistes كيما راكم. ما تقدروش، توحشوا الشربه والظلمة وتخافوا تموتوا. هادوك les journalistes ما خافوش يموتوا باش يشوفوكم اليوم نتوما قاعدين مع قتالين تاعهم. ما تحشموش على ارضكم. C'est pour ça انا ما نساندكمش، parce que ما عندكمش مبادئ. Vous n'avez pas de principe. ما عندكمش le principe. مازالكم بعاد على révolution. يا حسرة، les révolutions, ça demande des sacrifices. On fait pas des révolutions avec des caméras. فهمت؟ والهضره الفارغة واللسان. ها واش حبيت نقول لكم، تهلاو في روحكم. السلام عليكم ورحمة الله.